وسادتي، مرحبا بكم في الشوط الثاني. الكرة عند ولا معايا لا الانطلاقة عند عمر، عمر، عمر كيعطيها العتر ابو العناب، ولكن ببشاعه ببشاعه. لاحظوا الان، شنو هو المعلق؟ لاحظوا الان ابو العلام، الجديد ديال ابو العلام كتدل بانه كانت القديمات افضل. المعلومة فقط. ابو العلام، هناك البيضاء وكيتمشى ابو العلام، ابو العلام، ابو العلام مرة اخرى، عمر، عمر، عمر امام محسنة، ابو العلام تمشي كتضيع الكره، محسنة. سير سير. هدفين رائعين في الشوط الاول. الكرة الان عند الفريق الاصفر. كتلاحظوا بوعلام، بوعلام ظهر في علامة العاية. الكرة كتمشي عند الفريق الاصفر، دائما الكرة عند الفريق الاصفر، بوعلام، هناك عمر، الكرة دائما عند الحارس. كيتبادلوا لبسات قصيرة ما بين الفريق الاصفر. بوعلام، ولكن بوعلام، بوعلام تائه، بوعلام تائه في الملعب. رقم 10 هذا، رقم 10 هذا هما من بين اخيب الابتداء، اسمحوا لي على هذه الكلمة، ما بين اخيب الانتدابات في هذا الموسم، لان سيدينو صرح لنا شخصيا بانه ندم من اللي عطى هذا المبلغ الباهظ، والجمهور يعرف بان المبلغ اللي تعطى فيه شي، المبلغ اللي تعطى فيه الإعلام الملقب بتشيفيكو، ويا حسرة اش من تشيفيكو، يا حسرة اش من تشيفيكو ودي. عطاو فيه 40,000 ريال، 40,000 ريال مبلغ زهيد، ولكن سيدينو قال بانه مازال الكلمة غادي يقول هذا اللاعب. لاحظوا الحذاء ديالو غير رياضي بتاتا، والتقاشر ديالو، الشعر ديال رجليه ما مقادش، ما موالفش ال terrain، ما موالفش ال terrain، ولكن الكره غادي يقدر، ولكن خلفه بعيده، خلفه بعيده. الان كندخلوا في الدقيقة 72. الكره عند ابو العلام، ابو العلام كيعطيها لعمر، عند حسينه، حسينه قلب الدفاع. كتلاحظوا الكاميرا دائما كتابع ابو العلام، ابو العلام كيحصل الرجل ديالو، كترجع عند ابو العلام، وشوف الوقفة ديال ابو العلام، اي كره لكن ضائعة ضائعه. سيدينو الان كيضرب براسو في الارض. سيدينو رئيس فريق حسنية اكادير ندم على هذا الانتداب بشكل رهيب جدا. شنو غادي يعمل فريق الكره عند فريق الاصفار؟ كيعطيها الان المغرب الفاسي. لا، دخلنا الان في الدقيقة 73. الكره الان كتمشي عند باكي، باكي عطاها غادي يقصد لا امام ابو العلام، ابو العلام كيحيد الكره، كيتخاطب ابو العلام، كيعطيها لحسينه، حسينه عندها جامع جامع، ولكن هذا اللقب ديال هذا اللاعب، والله عمركم شفتوا شي لاعب سميتو جامع. هذه حسينه، ولكن قلة التجربه، قلة التجربه. بولعلام تمريره، بولعلام كيحك في رجليه، هذا دليل بانه ما كانش الحمام البارح. بولعلام كان غادي يوقف الان، كتمشي بولعلام، هذه 5 ديال الدقائق مازال ما مسك بولعلام الكره. ضربه لا ما لا ما الكره بولعلام، ولكن غالي بولعلام، ولكن رجعت الكره عند جامع، ولكن ببشاعه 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 ببشاعه. الكرة الآن بولعلام كي بولعلام، بولعلام كيضيع ببشاعة. سيدينو الآن كيمضي في الأوراق ديال الطرز ديال المغادرة ديال بولعلام. واش غيتقبل اللاعب بولعلام هذه المغادرة؟ واش غي الان غنتجهوا لهذا اللاعب، وهذا اللاعب اللي ما كيعرفوش سميتو حسينه، وهذا اللاعب هو حسينه. حسينه اش غادي يدير حسينه؟ حسينه، حسينه كيحصل الكره، ولكن الحارس هو اللي كيخرج. حسينه واقف بحال الموميا. حسينه اش غادي يدير حسينه؟ حسينا واقف ما كيكبر. حسينا الان انا كنتظر من الجمهور يقول لي العمر الحقيقي ديال هذا اللاعب حسينا. انا كنظن بان العمر ديالو الحقيقي هو 13 سنه، 13 سنه. حسينا باقي كينتظر الكره. حسينا يلهث وراء الكره. حسينا كيغوت على الدراري. نرجعو عند بولعلام. بولعلام واقف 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 بولعلام. والعاود عليه الشمس.